السلام عليكم شباب، تحياتنا لكم مشواري. احنا قلت لك انت اخوي على راسي، احنا هشت ما نريد. شا احط لك، انا احط لك طيور ما يجن. هذني 75 فحل كفيلك العباس، بس ما هنبلاني. انت اخوي على راسي، صح عندك طيور وتطلع وهاي، انت بعدك ترى ما طبيت العباسية جوا، هديت انت ترى جاي من ابو حامد من الرواية، ترى ما وصلت لي، بعدك ما وصلت لي، هذا المكان بعد عني كيلو وين. هاي قبالك، هذا يا جسر الامام علي قبالك اني، هاي اول تفسيس هذا نفست الزغار، بس اوصل لك واعقبك واطلع ذاك، بس ما يطبن بالوقت اللي اريده. انا ما اريد، انا اريد غير يطب يبصم لي، كون انا من ارتهده احط روحي انا غاضبه، احط اخليك تعطيني انا وتروح. انا ما اريد كذب، انت اخوي على راس، صح عندك انت طيور صح هاي. باكر طبق من العباسية 5 باكر اذا ما طمسن انا ما اسولف ويا زلمة. هاي 75، هاي 75، هاي 75، هاي باوي، هاي 75 كذا مفولة. تنور هذا صبخها بيها الطيور بعد تنور. كذا مفولة. هاك شوف صبخها بيها. حنيات، بس انا ما اريد شو اسمه، اريد طير، اريد طير. هاي 75 طير. هيك يكون هدف ونطلع هيك كذا هذا اخوي، احنا كلنا احنا ولد قرايه كل من يعرف اخيه. هاي 75. تصور لنا هنا، انا على رب الطيور، اذا انا احط طيور ما بيها حظ بالسطح، انا اريد احط طير كون يبصم، اريد احط طير يبصم، كلها قاعد تلعب بثلاثة واثنين، ثلاثة واثنين لاعبين، من توصلون لي تخافون مني، وحق هذا عاد تخافون مني، تحطون عدل، كلكم لاعبين بثلاثة واثنين، وانت لعبه بالخاص ما عندك مع احسن.